السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ طيب؟ الحمد لله بنعمة كبيرة. الحمد لله. من معي؟ مبارك حميمي من السودان. حياك الله يا مرحبا. شفتك تقرأ القرآن في الفجر والظهر، ما شاء الله تبارك الله. من الله ونعمة. كم تختم القرآن في الشهر؟ 10 مرات الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. في السنة؟ 120 مرة. ما شاء الله تبارك الله. كم لك على كذا؟ الحمد لله يا الله ورب الله نعم. وانت تختم القرآن 120 مرة؟ الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. الله يكتب لك الأجر إن شاء الله. آمين إن شاء الله. تقبل إن شاء الله منك. بارك في ذريتك. نصيحتك؟ القرآن نعمة كبيرة. كلام الله الذي لا يأتيه الباطل بين يديه ولم يكن بتدبير الحكيم الحميد. يا رب لك الحمد والشكر. فرصة طيبة يا شيخ. يفتح العرض.